Alors ici, les aspects psychologiques. Donc, هنا في thèse de doctorat, كاينين هاد les aspects psychologiques تيلعبوا دور كبير نقدروا نقولوا في لا ريوسيت ديالك، حيت بزاف د الناس اللي في هاد لاسبي بسيكولوجيك هو اللي تيخليه ابوندوني. وخص يكون عندك الباسيون، انت باغي دير تيز دو دكتوراه فريمون، ماشي على ود الفلوس كما قلنا قبيله، ماشي حيت باغي التيتر ديال الدكتور، ماشي حيت انت شومور، غير باغي تعمر هذاك السيفي ديالك. دونك ماشي هادشي حيت انت باغي en fait tu comptes le souhait ديالك، tu veux apprendre، باغي تتعلم شي حاجه. دونك ملي كتبغي تتعلم شي حاجه كيرجع عندك واحد الباسيون، راه بحال شي واحد عنده شي هوايه، راه نقدر نقولوا غوشيرش حتى بحال هوايه. هذاك الهوايه الا ما كنتيش انت باغي دير هذاك الشيء غير ما ديروش. ولا يقدر كاين اللي تيبدا ومن بعد تيعجبو داك الدومين حيت ما كيكونش عارف انه لا غوشيرش سيونتيفيك ولا دكتوراه، ولا ما كانش عنده دي زانفورماسيون مني دارها غير هكاك، ولكن ابخي قلب وهذه لقى داك الشيء مهم، لقى راسو في هذاك الشيء. دونك هنا البروميير شوز باسيون. ملي كيكون عندك باسيون تخدم مزيان، صافي كترجع موتيفي للخدمه هذه. ملي كتبدا كتخدم ما تتحس بالوحده. الوحده علاش؟ حيت هنا ملي كتخدم على بروجي دو ريشيرش ولا واحد البروبليماتيك، تنعرفوا انا داك البروبليماتيك نورمالمون خصها تكون اوريجينال، يعني غير انت في هذاك في اللابوغاتوار اللي تيخدم على داك البروجي دو ريشيرش، ما تيخدموش ناس وحدين اخرين عليها. دونك هنا كتلقى راسك بوحدك. من بعدها لونوي. دونك راه ما يمكنش شي دكتورون ما يفوتش من هاد المرحله هادي. ما يمكنش ما يكونش واحد المومون يكون اونيي ولا وابخي تجي لا فرستراسيون. دونك الا ما كانش هاد الباسيون هذا وسورتو ان اوبجيكتيف اللي هو كلاع، ما غاديش تقدر تفوت هادو، سورتو هاد لي 3 هادو: solitude, ennui et frustration. هاد الباسيون وهذاك لوبجيكتيف دو ديبار، انت علاش باغي دير هذاك، بوركوا فير اون تيز دو دكتوراه. الا ما كانش عندك واحد الغيزون اللي هي نقدروا نقولوا فيابل، ما غاديش تقدر تفوت هادو، غادي تسمح. ملي كتوصل الفريستراسيون كترجع باغي غير تسالي، حيت صافي بحال كيقولوا تقهرتي ولا. دونك كترجع كدير ان ايفور، تحاول ما هنا من الباسيون تحاول دير ان ايفور دو بلوس بور تيرميني. ما بقاش عندك هذيك الفكره في الاول ديال انا باغي ندير وهادي وندير بوبليكاسيون في ريفيو كلاسي ولا في ما عرفت فين، ونشارك هنا وندير هادي وندير هادي وندير هادي. تتبقاش هنا، ما كتبقاش. الا كنتي في الاول حطيتي دي زوبجيكتيف اللي هما طالعين بزاف، دونك هنا كتجي واحد الوقيته كتقول انا باغي غير نسالي. دونك هنا كتجي ديك الاخر ديك لوفوري، هو ديك نقدروا نقول ديك الفرحه ديال انك سوتنيتي، وصلتي لهذاك ليطاب، وصلتي لهذاك لوبجيكتيف، وصلتي لهذاك الشيء اللي بغيتي. هنا لي كونترانت، هنا المشكل اللي يقدر يخلي انه هذاك الدكتورون ولا داك الكونديدا ولا داك البي اتش دي انه سواء انه يكون ايشيك ولا ابوندون ولا يسمح. دونك هنا كاين هذاك لي كونترانت بيرسونيل، سواء هذيك لا بيرسون تزوج ولا نيسونس دان اونفون ولا شي حاجه واحده اخرى. هنا دي كونترانت بيرسونيل، شي واحد عنده شي حاجه في شي حاجه بيرسونيل كما قلت اكزومبل مارياج، نيسونس دان اونفون اكسترا. ولا كاين دي كونترانت بروفيسيونيل، هو مثلا ما كانش خدام ما خدم، دونك يقدر يابوندوني حيت ما بقالوش الوقت. ولا كان خدام وداروا ما بقاش في هذاك البوست، رجعوا عنده دي ريسبونسابيلتي وحدين اخرين، دونك ما قدرش يساير ما بين الخدمه وتيز دو دكتوراه. ولا ابسونس موتيفاسيون، هو واحد الوقيته صافي كتمل، ما كيبقاش عندك الخاطر باش انك تكمل. ولا دون دي كا اكستريم، هو انه يقدر يوقع لك شي مشكل مع لونكادرون ديالك، يقدر يوقع شي مشكل. هذا جو بونس با واش
زعما يكونوا دي كوز زعما هاد لو سونس هذا. دونك هنا عندنا سكيليت دون تيست دو دكتوراه. دونك جينيرالمون هنا هاد لا ريبارتيسيون هادي ولا غادي نقولوا بحال يقولوا سيستيم انغلوفون، حيت هنا تيخدموا بلي شابيتر، هنا ب 5 شابيتر. بالنسبه لي فرانكوفون تيخدموا بدو بارتي، كيكونوا جوج ديال لي بارتي، كيكون كل جينيرالمون كل بارتي كيكونوا فيها دو شابيتر. دونك هنا غادي نهضر انا في هاد دابا غادي نهضر على البروبليم دو ريشيرش، هو هاد لو بوين هذا. دونك هذا هو لو بوين اللي غادي نشوفو دابا. comment formuler une question de recherche. Alors بعدا شنو هي une question de recherche? Qu'est-ce qu'une question de recherche? Donc un Popper, pas de savoir sans problème, mais aussi pas de problème sans savoir. Cela signifie que la connaissance commence par la tension entre savoir et non savoir. Pas de problème sans savoir, pas de problème sans non savoir. Donc هنا ما توصلش، ما تقدرش توصل لعند هذاك سميتو، ولا نقدروا نشوفوها بهاد الشيما هادي. هو عندنا واحد لو سافوار اللي هو اكطويل اللي هو انسوفيزون، وعندنا واحد لو سافوار ريشيرشي. هنا لا كيسيون دو ريشيرش ديالك هنا باش كدير لا ليزون ما بين لو سافوار اكطويل الناس فين وصلوا وهذاك لو بوين اللي بغينا نوصلوا ليه، هذاك نون سافوار. هنا هذاك لو سافوار وهنا نون سافوار سولون بوبر. دونك انت لا كيسيون دو ريشيرش هو كتوصل لهنا، كدير لا ليزون باش توصل لعند لو سافوار. Un problème de recherche est un écart conscient entre ce que nous savons et ce que nous devrions savoir. Donc هنا غادي تجي la question de recherche ديالك. Donc هنا la formulation des questions de recherche هنا il faut faire attention، حيت هنا عندنا جوج ديال غادي نقدروا نقولوا هنا بحال غادي ندخلوا ميثودولوجي على لي باراديغم، حيت هنا بحال نقدروا نقولوا ملي نهضروا على برودكسيون لينيير دي سافوار وهنا نهضروا على برودكسيون ايتيراتيف اي اندكتيف دي سافوار. هنا بحال نقدروا نقولوا بوزيتيفيست ولا هنا كونستركتيفيست. شنو لا ديفيرونس دون مانيير اللي هي تري تري سامبل؟ هو انه هنايا انت لوبجيكتيف بهاد لا كيسيون هنا جينيرالمون تيبداو بهاد لي برونو انتروغاتيف، تيبداو جينيرالمون بلوكيل وكيل وكي بوركوا و كون. دونك فهاد لا بروميير كولون ولا هاد لينيير هو انه انت كتبغي تشوف لا ريلاسيون جينيرالمون، كنقول جينيرالمون لا ريلاسيون ما بين دو فاريابل، عندك اكس وعندك ايغريك. شنو هي لا ريلاسيون ما بين اكس و ايغريك؟ واش اكس انفلونس ايغريك؟ المهم كاينين بزاف ديال لي مانيير. المهم هنا غير كتشوف عندك واحد كوز ا افي، هذه مهمه بزاف، كوز ا افي، حيت شي حاجه كتاثر على حاجه واحده اخرى. الوغ كو هنا ايتيراتيف اندكتيف دو سافوار، هنا كومون هنا لوبجيكتيف ديالك ماشي بحال هنا هو انك تشوف لا ريلاسيون بين اكس ايغريك، مي انك تفهم شي حاجه. هنا تفهم شي حاجه اللي ما كاينينش فيها دي زيكري، ما فيهاش دي دوكيمون. وهنا اللي درت عليها قبيله انه بالنسبه لعند لي شيرشور اللي هما كونفيرمي، بغي مثلا شي حاجه جديده كيفاش الناس كيتعاملوا comportement je sais pas organisationnel dans le contexte de Covid, je sais pas. هذا غير عن اكزامبل اللي جانا راسي دابا. دونك هذه ما كايناش، نقدروا نقولوا ما كاينيش لي زورغانيزاسيون ما دازوش من هاد لا سيتوياسيون هذه. دونك ما كاينينش دي زيكري من قبل، ما كاينش عندنا مثلا دي زاشات دو ميزور، ما عندناش حتى شي حاجه، ما كاينش. دونك هنا هاد كومون هنا باش بوغ كومبروندر، هنا كتبغي تفهم، وهاد كتبغي تفهم هاد كومون هي اللي كتادي لنا باش انك انت توصل لعند تيوري. وهاد ايتيراتيف غتجيكم شويه ايتيراتيف، حيت هنا كتمشي وتعاود ترجع، حيت الكيسيون دو ريشيرش غادي نشوفوا ان اكزامبل بالنسبه لعند لا برودكسيون ايتيراتيف.
هو ديما عندك هذاك الفا اي فيا ما بينات التيوري والتيران. دونك ديما كتمشي كتشوف هذاك لا كيسيون ولا هذاك نقدروا نقولوا ديك لا برودكسيون ديالك. راه تقدر تبدا من كيسيون اللي هي اكس، كيسيون في تي زيرو اللي هي جو سي با اللي هي اكس ايغريك، ولكن من بعد ملي كتبقى تمشي لعند التيران كتشوف كدير لوبسيرفاسيون كدير دي زونتروتيان كدير دي زيتود دو كا، هذاك الكيسيون اكس اللي كانت اكس ايغريك ما بقاتش اكس ايغريك، حيت مشيتي انت لعند التيران ولقيتيها راه اكس ا مثلا، كنقول اي حاجه غير بوغ فيلغاريزي لي شوز. دونك هنا انه هذيك ملي كتمشي لعند التيران كتلقى اكس ا، كتعاود ترجع لعند التيوري وكتشوف عاوتاني بحال كدير واحد الغيكول، كترجع كتشوف واحد بحال نقولوا ميكروسكوب، كترجع كتشوف اون جينيرال وكتمشي لعند التيران كدير. هنا كيبقى داك ليتيراسيون هنا باش كتوصل، ولوبجيكتيف هنا جينيرالمون هو ديفلوبي باغ اكزومبل دي تيوري. دونك هنا كتبدا بكومون، حيت ما كاينينش دي زيكري ولا باش نقدروا نديروا هاد بحال في لا برودكسيون لينيير باش نديروا لا غولاسيون ما بين اونتر اكس و يغريك. دونك هنا هادشي اللي تقريبا قلت هنا عندنا ايتيراتيف وعندنا لينيير. دونك هنا اللي مهم ولا لا ديفيرونس ما بين لي دو جينيرالمون ولا لو بلوز امبورطون هو هاد الكيسيون دو جينيراليزاسيون. حيت هنا في هاد ليتيراتيف ما تقدرش دير جينيراليزاسيون، حيت ما كتخدمش على ايشانتيون اللي هو ريبريزونطاتيف ولا اللي هو كونتي. حيت هنا راه هذا راه كالي، ما قلتش هاد القضيه، هذا راه كالي تنهضروا على الكاليتاتيف ولا على غوشيرش اللي هو كاليتاتيف، وهنا تنهضروا على غوشيرش كونتيتاتيف. دونك هنا في كاليتاتيف راه هذاك لي كونكلوزيون عندك غير في هذيك الكونتكست اللي خدمتي فيه، على لونتربريز اكس ولا على ريجيون ايغريك ولا على جو سي با على واحد. هنا كتخدم من غير على واحد الكونتكست اللي هو تري سبيسيفيك. الوغ كو هنا في هاد اللينيير ولا الكونتي هو انه كدير جينيراليزاسيون. علاش؟ حيت هنا كتستعمل لي ستاتيستيك. دونك هنا كتستعمل لي ستاتيستيك بور فير باش حيت كتكون عندك بوبولاسيون كتختار واحد ليشونتيون منها. الوغ دونك هنا هادو ديدكتيف. هنا في نقدروا نقولوا في لا لوجيك ديدكتيف الى لوجيك اندكتيف. دونك هنا ديدكتيف هو كتبدا من تيوري كتمشي لعند البراتيك، هي باش كتشوف التيوري تلقى فيه اكس و ايغريك، كتمشي لعند التيران باش دير لا كدير ليتود كتشوف لا ريلاسيون اونتر لي فاريابل. اندكتيف هو اللي هضرت عليه دابا، هو اللي هو ايتيراتيف. دونك كاين هذاك فاي فيا ما بينات التيران اي تيوري.